خبيث كل شكام المسحب متشيبا وقدر ولا حرام مثل قزوبة بالشيتا شيات من الدولة يخبيث من الحكومة تشوي كان يذرد وغيسان زلي خبيثنا أزول في الأول نزول كذا غادي سالن السيدة غنقال نهضر شوية في لاكتواليتي لا جاسكا كنت موت القبايل راك تزرا ميلا يهون السيدة عندي فاد شغل وغرثة عندها غديوث في شريف ملال ديوث في لاجياسكا أكيد باسكو ما تغوت في شريف ملال تغوت في لاجياسكا تغوت في مور القبايل باسكو لاجياسكا عندي من سي لو سول سامبول لاجياسكا عندي من يفد مازال يعني السامبول مور القبايل مازال يفد سينو صارينا راكو دونك شيعنا غد أدحدوح يونو دحدوح ذا عندها قبايلي ماشي غير روز دونك قبل انكماسيون نهضر شوية في لا رونكونطريين جياسكا كونستانتين كنت زرا من جهة تويدا يمودي يقوم مليح مليح كونستانتين تويدا 2-1 بور لا جياسكا إني ماركين بن شريفة بولحية ثاني ميرتنسن دونك فوالا لي دو بوتور لا جياسكا ومرانزار لو كلاسمون توجور ستيف تبزوالوت دوزيام بلوزداد تروازيام الصورة يسمى درجة التباعد كتريام avec 31 points et 53 points avec 31 matchs de jouer. La MCO 32, 53, la MCA d'Alger 50, GSK 49, donc c'est 7e avec 4 matchs de retard. Donc on peut espérer au moins une troisième place. Mais si c'est une deuxième, ça sera encore mieux, mais c'est pas grave. مايلا كيما نظر لي دارني ماتين ورنا تلمسان اكل بالعباس كاب برج باريج اكل سكيدا على غالين بور لانستون على دوزيام ديفيزيون عاد نزرت لا ريزومي غيا كونستانتين اكل جاسكا alors que normalement c'est prévu هذه لي توا تيليفيزيد نعاوس تاكويت نعاوس نخدم اون لايف نعاوس نهزر avec l'unique télévision de la honte. Et malheureusement, on ne sait pas qu'est-ce qui s'est passé. Ils ont annulé à la dernière minute. Ils ont préféré de téléviser un match de 3e division que de téléviser un match crucial. Un match pareil, GSK contre Constantine. Là, je vais te dire, تسيت الجزائر دونك مازال سداو العناية عند تمورتاي الجزائر سداو تمورتاي تمهرسنت ونزمير نخدمو ولا داش ما يمكن يكون جا واحد ريزومي هاي بالقدم كرة منفذة رأسية من أموقران والهدف الأول كرة بالخطأ في مرمى الحارس بنبوط بعد رأسية من أموقران وخطأ في المراقبة يسمح لشباب قسنطينة من فتح مجال التهديف بعد كرة برأسية من أموقران في ثالث محاولة هجومية من جانب فريق شباب قسنطينة يتمكن من فتح مجال التهديف في تنفيذها حمرون داخل منطقة العمليات وهدف التعادل لشبيبة القبائل هدف التعادل لشبيبة القبائل في الدقيقة 43 يتمكن فريق شبيبة القبائل من ركنية من تعديل النتيجة سنشاهد من عدل النتيجة مع الركنية منفذة كما ينبغي رأسية المدافع من تمكن من إسكان الكرة يبدو لي أن بن شريفة هو الذي وقع هدف التعادل في هذا الصراع الثنائي يتفوق بن شريفة إذن الشبيبة تعود من بعد اللاعب وقع على أرضية الميدان تغطية ممتازة تبقى لشبيبة القبائل تسديدة قوية جانبية والهدف هل الكرة اخترقت الشبكة سنتأكد من ذلك أيضا الحكم يحتسب الهدف لشبيبة القبائل لشبيبة القبائل سنشاهد إبعاد الكرة ثم المتابعة من لاعب شبيبة القبائل يسدد بقوة وبالفعل الشبكة ممزقة قبل التسديد لم يمزق الشبكة ولكن هنا نتساءل على كل قبل انطلاق الشوط الثاني الحكم المساعد عاين وراقب الشبكة ولم ينتبه إذا كان الشبكة كانت مخروقة وبالتالي
Donc GSK a en 7e place, donc avec 49 points. On se met 11 les points, 11 points de 12 points de décalage par rapport à Steve, fixé un 32 matchs dernier. Donc espérons GSK تسودي انت ربح les matchs, pourquoi pas. Ok, on va espérer une place avec le podium. Donc كاين يكون الدنيا ثقالي نعاود قلت يون رخيص باش كديوث يون دحدوح ديوث في شرف ملال اسد نسلت ود نهضرت شنو غادي نهضر كويس دحدوح هذا Mais parce que j'ai été touché cette fois-ci, j'ai pleuré Kamal. J'ai pleuré. J'ai pleuré parce que un président en noir, اليوم جبت لكم لا بروف بلي président en noir. Kamal, concentrez معايا. président en noir ملال يتكلم على عائلة معزوزي. رخيص فا ويثورا لا قبايلي كتد يديروه على سور اون شين دو بروباغوند باش كديوث في ركازن كتشي دار رخيص كتشي ماس معزوزي مصطفى معزوزي سي لا honte, tu es la honte de la Kabylie. Oui. Le dernier qui l'a cité قبل ما يروحوا يلعبوا لا كوب دافريك سيتا معزوزي نا با بريسيزي مصطفى. انا اليوم نعطي لكم معلومه باللي خويا اللي يخدم في قناه الشروق محمد خالد. Et voilà. Donc là j'ai compris tout. Ça fait كويين زين لا فارني لا عروش ثاني الشماي مسار الشروق زين دي حركيناك زين oui, تخدم شي dans une chaîne de propagande. Donc c'est clair que تكماك يثمك. Donc il a raison يدينا المعزوزي كان. Donc ولا كي يخدمني كي لدين الشروق ولا كي تروحني كي على البلادي. Donc vous êtes tous ensemble. خالد معزوزي الاخ الصغير تاعي دونك نوزا توشي باسكو على بالك كيهضر عليا والله غير لوي والله غير سي على بالك دخلت منا خرجت منا مي سكي ما في مال سي لي كومونتير على بالك سبوني اكوز دو ملال. انا هاد لي سيبورتور اللي سبوني تاع جيسكا نقولها في الكاميرا ونقولها بالامازيغيه وكلها ونربي وجامي ونسمحها باسكو ترقميد افيون ام ملال هماض كي نحملها جيسكا والله ما سمحها ونس باسكو كاين قرات ثلث ديال جياسكا اي مذكر كني كنت سامحنا راه نكني وكي تسامحنا راه يون وطبعي والخلا يون رخيصه يون موان شاري يون الدونر يون نكني وكي تسامحنا راه اين خدمت كي ثموت القبائل اين خدمت لا هونت تو في لا هونت كي جو مي دوموند كاسكو لا فامي معتوب الناس qu'ils attendent باش attaquer l'injustice. Tu vas arrêter de parler de Matou Blounes. T'as pas la 40 tout ça est le droit ça dans ton nom de Matou Blounes. T'as pas le droit parce que toute la Kabylie est contre toi mon ami. Mais bon Malika Matou Bayt de la fondation Matou Blounes on a révolution elle n'intervient pas donc j'imagine qu'elle est quand même dans هذا واحد l'équipe je vais te laisser faire. Non, mon ami, non. Répondez le Nassib Ben Abdelrahman, le petit dirigeant de quartier هذا les lose critiquer les plateaux يقول لك équipe de quartier. Oui, انت c'est un dirigeant de quartier. نهار كان حناشي الله يرحمه كان يبعثوا يجيب لي جوار من الايروبور. الدنيا تعوجت الفساد الرياضي ولا دي جي دو لا جي اس كا انا اليوم نعطيك معلومه والله العظيم غير شوف انا نعطي ميم اسم تاع باش اليوم لازم نقولوا لي فيريتي كاميرا ايتود نوتاريال متر طرابلسي احمد اسامه هذا نوتي صح يهبل يقسيت من لا وي ça fait plaisir. Et par la justice algérienne. C'est un président en noir qui m'a insulté. C'est un président en noir.
هاوليك التعديل هذا سي لي ستاتيو لي نوفو ستاتيو تاع لا اس اس بي جي اس كا. لو بريزيدون سي ياريشان يزيد، لي مومبر سي بن عبد الرحمن هذا ومعاهم يسرق مع السراق ويبكي مع الراعي. كاين ايوا رخيص زيد كيف ديال الهضور نوني تيخدم دي باسكو نون با وزميرنا راه علم بلي بجا تيدير نون كان نوني ثيرنا واحد السن مي سينون البريزيدون لو فري بريزيدون سي شريف ملال داك الفون عاورت بغوتي وإذا كيدي تحسيس ندارنا كيبغانا راه شاه هوايه فوالا ياريشان ازواو بن عبد الرحمن وملك ازلف هذو ونا نحيي الطحن لا كابيلي الصالوبار لي فوايو لي فولور لي دو لا كابيلي ياريشان لا فام لا تتصف جياسكا راسون يزح ايوا نحييهم برك على حاجه هذا لي نوفو ديريجون باسكو كانوا رجال ويحبوا جياسكا ايزون بروفي بلي كيحبوا لا جياسكا. كيفاش كمال لا جياسكا سي بو لي ديريجون خلاو حقهم باسكو لا جياسكا كانت تلعب لا كوب دافريك. وهنا نفتح قوس كمال قوس ياك باسكو هذا الرئيس هذا ياك راح يجيب لا كوب دافريك بصح نسى حاجه، نسى بلي فوتبول لو فوتبول وفوتبالور. وكان محشرف حناشي الله يرحمه ولا كان عنده ان اونترينور كي اون بيرسوناليتي كيما الشيخ ايغيل ولا كيما محي الدين ها هو طابروس تايم داك اللوث كيما كيما الشيخ ايغيل داش يديوي الشيخ ايغيل داك داشو حناشي داش يديوي دوبي 2010 2009 يبقى كيدي دوبي داش يديوي هاي النار راه داك راه داش يديوي يويد ياريشان يويد دازلاف يويد لاميرد لا جياسكا وي. Avant 2010, on peut lui faire, c'est-à-dire on peut lui tirer chapeau, mais à partir de 2010, c'est ça, il a fait des conneries, mais bon, jamais يقبل واش صرا في لوتيل لي ميم زيرور تاع لا كوب دالجيري في سيدي بلعباس كونتر سيدي بلعباس راحوا بريباريو دون ان اوتيل 5 جور دون ان اوتيل داروا العرس تما il a refait les mêmes erreurs la veille d'un match الشيخ او لي كونسونطري لي جوور او يتكلموا الديبا واشنو الديبا على تمازيغ لي مايوست فينا بتي فينا هدينا كان يمدك زيت شو qu'est-ce qu'on a gagné on a gagné on s'en fout de cette coupe je vous promets بلي on s'en fout زيت le fait lire la conférence de presse. D'ailleurs, je passe le bonjour à toute l'équipe de TQ5, à toute l'équipe Radio Tiziri, je les ai un journaliste Radio Tiziri, un journaliste TQ5, ils ont posé des questions. Donc, ils ont mis à nu toutes les chaînes arabophones et arabes. On pose des questions استقبايليت فوالا هذا شي نربح يمكن يتولدينا و على في يعني لا فريت فرض الصح فور كي الهضره فينا غي تو دونك سي سا سكيل فو فير دو بروي parce qu'il y a doucement نتمتث sans il y a pas de médiatisation تورا أدنفغ à l'extérieur de مورثية مهرسنت. لا جونيس سبورتيف كابيلي كاين كابيلي سي بون ولا جيسكا نقولها اليوم لا جيسكا تمثل انا سميتها فريق شبيبه الجزائر باسكو حناشيه شاك فوا كونت لا جيسكا جو اون كوب دافريك جامي يهضر بلا كابيلي يهضر بلا الجيري تي فينا جبت لكم مايو اليوم جبت مايو تاع 92 تاع موسى صايب الله يذكره بالخير نحييوه ياكم 92 رشيد باريزي تي بريزيدون لي فوق لعبنا لا فينال كوب دالجيري كونتر لازو شلف في وهران هكذا هاوليك هاي اللي كاين تي فينا مي سيتي دي ديريجون ناسيوناليست ياك ما داروش السياسه حنا رحنا نديروا السياسه خرجنا من الموضوع. نزيد نعطيك معلومه لا بوتيك هذه تاع جياسكا
لا بوتيك تاع لا جي اس كا اي لا بارتي اون سي اس ا ماشي تاع لا سوسيتي بريزيدي بار ملال هذا اون نوار. على بالك باللي تدخل مي كروي بالخلقية ثما. Imaginez-vous les athlètes, la GSK, bon, win, il y a 40 athlètes ils vont participer à 400 Jeux, enfin. Les athlètes qui win les Jeux Olympiques, il n'y a aucun athlète la GSK. Donc, les athlètes et les autres disciplines à part le football, le CSA qui s'occupe de ça. Aucun athlète. Alors, il faut poser la question. Et wesh, parce que مثلا أبو جعفر الهاروني وين ماذا الخنا ماذا سواكر تقريبا لا بوتيك ما كانش لا فوتو تاع محشي حناشي الله يرحمه. اسكو سي نورمال تروح انت تدي لي زانفيتي تروح تلعب بين فينال كوب دافريك ماشي حاشا حناشي لا هاروني الا بزاف قاسي لا بزاف ويديك يروح هنايا من داك يخدم حناشي يخدم موريس ثان ميرتيس mais on va pas le rendre comme un dieu. Donc arrête mon ami, tu vas pas nous avoir gagne non non. ما تعرضش عائله حناشي ما تعرضش للسياسه تحبهم ما تحبهمش للسياسه سي لاكسيونير ماجوريتير ما عرضهمش دان شونتور l'actionnaire majoritaire صلحونا داغا bon sang il va vous mettre à nu tous لكن مثل لا ميكل l'action majoritaire و الشونتور ني وين كني هي غيول وين قناص طاك فاريناس il a fait pour la Kabylie, il a fait pour la culture kabyle et tout. Donc je t'ai rien foutu ou رخيص. Mais je déplore que les qui prennent qui critiquent par exemple Takfarinas, Qarnas Blian, c'est c'est le porte-malheur la GSK متخسر et tout. كني j'emmerde ويدك ني تعيط كتيزيوزو au cœur de la Kabylie ويقارن أمير تزطوز يقال مع دوبلو الناس ومتسنح شمرة الرخاص تسنح شمطرة كتشيني داني تسنح شمطرة تتسالت أمير تزطوز هي واحد مع دوب جيوث لابلاس إنها زرعة هون سي بوتيتر مليح تكفارينيس نحترموه سي ان شونتور ياك دار ان البوم اسمو تشكتشوكا في لا في دو ماتش صارت تشكتشوكا تما. مي حنا في وقت حناشي كنا نديو مع طوب الوناس il était pas un chanteur معطوب الوناس il était un دير عندنا لا فونداسيون معطوب الوناس pour l'arrêter ولت مساي qu'est-ce qu'elle fait زع qu'elle doit assumer ses responsabilités, elle doit l'arrêter de parler de nom de Matoub Lounas, le moins cher, le salopard. Les gens qui يكونوا مشاكل بين الفرق انا جوري ايمي ولا غلطني اسمح لي غلطني حاجه عبود il a connu qu'est-ce que ça veut dire le sérieux عبد السلام جحنيط مقبل كانوا تما ما يقدروش يقولوا له الملال سي با كوم سا كون بريباري فينال. انا الشيخ انا جو لوي بوز لا كيسيون ديريكت تقبل انت تلعب بين فينال كوب دافريك 120 بيرسون في لوتيل شايف ملال يكون دي قيم اترافير فوتر غورجاي ثما اي دحدوحن نازل هون فيف ملال فيف ثقبيلي فيف نكونيا نسلم كو ثق لاجياسكا سؤال دارهم كنيس السلام دا تعلم ديكتورا تعلم بليك vont tout faire باشيك جاسكو تسوي نيان تيتر مي soyons derrière elle quand même il faut être derrière elle soyons derrière ce président يعني غدارن الهيفان القبايلكو القبايليكي دونك كاين ثنمرتي كامل ثنمرتي كامل بسم الله ثنمرتي لا ديريكسيون هي ثنمرتي لي جوار دارني يكون على بروشين سالو.